السلام عليكم، كي دايرين بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا معايا، اسمحوا لي بزاف تعطلت عليكم اسبوع ما حطيت لكم والو في القناه. وبطبيعه الحال اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي خفيفه وسهله وبسيطه. هنا عندي واحد الكيك ديال الفرماج خطيره، كتجي زوينه بزاف بزاف، رطبه. ما احنا ما بغيناش داك الفوليوم ديال الكيك اللي بغينا يكون طالع او لا. هذه اقتصاديه سهله، راه ممكن اي واحد يقدر يديرها. هنا كيف ما كتشوفوا جيت نقطع لكم نشوفوا القوام ديال الكيك كيفاش داير، وغادي تشوفوها. يعني حتى بالنسبه للمقادير ساهلين من الاول حتى الاخر مع الشرح. غنشرح لكم مزيان باش كلشي توصلوا الفكره. هنا كيف ما كتشوفوا راه ما كتجيش حلوه بزاف، يعني الحلاوه ديالها كيبقى متوسطه. ما يدخلش عند دوك صحاب السكر او الناس اللي فيهم السكر يقول لك هكاك كثرتي الحلاوه، ما هادي ما هادي. راه الكيك كيكون فيها السكر. ان شاء الله نكون عندنا الوقت ونعاود نحط لكم حتى الكيك اللي ما يكونش فيهم السكر بطبيعه الحال، راه تا هما كيجيو مزيانين. اول حاجه كيف ما كتشوف معايا عندي هنايا البيض اللي غسلته. بطبيعه الحال خاصو يكون درجه المطبخ، ما خاصوش يكون بارد، بحكم الا كان بارد يعني الكيك ما كتجيش زوينه. انا صافي هنا قبضت هاد البول ديالي، غادي نشد ندير دوك البعض البيضات. من الافضل يكونوا شويه كبار، الا كانوا صغارين من الافضل ديروا 5 ديال البيضات. انا حاولت ما نزربش الفيديو، كنخدم عادي. يعني ما بغيتش نزرب لكم الفيديو باش تشوفوا كل حاجه والطريقه ديالها. نخدم معكم بشويه باش كلشي يشوف الفيديو والطريقه يعني واضحه. هنا كيف ما كتشوفوا معايا غادي نقبض السكر هنا تقريبا كان 6 كاس العنبه، كاس الا ربع، يعني كاس الا ربع اللي درت ديال السكر. وعندي هنايا كاس ديال العنبه ديال الزيت. دونك هنايا غادي نحاول نبلونشي مزيان، يعني ديما بيض البيض. وعندي البيض، عفوا بيض البيض والبيض سمحوا لي. بالنسبه للبيض خاصو يتبلونشا يعني مزيان مع السكر حتى يولي اللون ديالو بيض. يعني اللون ديال البيض خاصو يكون بيض. يعني هاد الطريقه هذه كتعرف بان الزيت راه دخلات مزيان في البيض، ويعني وكتعطينا داك اللون. ما كيبقى صفر، يعني كيبقى بحال غادي نخدموا مثلا الجانواز. كنحاولوا نضربوا البيض مع السكر يعني مزيان. صافي نتوما كيف كتشوفوا. يعني اللي ما عندوش يدير في المونينكس، اللي ما عندوش مونينكس ممكن يدير يدير حتى الطراب اليدوي. اللي عنده ممكن يخدموا. ليسونسيال هو انه البيض مع السكر والزيت خصو يتخدموا يعني مزيان. هاد المقادير هادو ثلاثه خصهم يتخدموا مزيان، يطربوا مزيان. ومن بعد عاد ديك الساعات نديروا اللي بغينا، او نخدموا بالفوي او نخدموا بالسباتول. عندي هنايا واحد 100 غرام ديال اللوز. هنايا هاد اللوز هذا انا راه ديجا راه محمر، وفيه تقريبا واحد معلقه كبيره ما عمرش ديال الزبده. علاش كتشوفوه بحال هكاك راه شويه هو كيبان مكركب؟ راه فيه واحد شويه ديال الزبده. علاش كنقول لكم تبعوا الطريقه من الاول حتى الاخر، كيكونوا فيها دوك الاضافات الصغارين. هنا كيف ما كتشوفوا غادي نستعمل الفرماج 4 كيري او 4 فرماج او 4 ديال الفرماج يكون من نوع واحد اخر. المهم ليسونسيال يكونوا واحد 4 ديال الفرماجات، عرفتي كيعطيو واحد النكهه اللي زوينه، بحكم ان الكيك ما حلوش فيه حتى ديك النسبه ديال الفرماج. وبطبيعه الحال غادي نضيف واحد المعلقه ديال كومبوت ديال الحامض، حتى هو كيجي خطير، شي حاجه اللي زوينه. المهم بالنسبه لهذا الكيك هذا جربوه وردوا عليا الخبار. كيجي مفشفش وما كيجيش مدقص، خفيف. وبطبيعه الحال كيجي حتى يعني معلك، مويلو من الداخل. انا خصو يتخدم داك الفرماج مزيان، ما يبقاش ليا الحبات ديالو واقفين. صافي نتوما كيف كتشوفوا كنخلطوا بهذه الطريقه هذه. ها انتم هذا هو الكومبوت ديال الحامض، كيتباع في المحلات التجاريه، ولا ما عندوش ممكن يصايبوا. يعني ما كاين حتى شي مشكل، يعني راه ساهل باش يقدر يتصايب بحال كريم سيترون ساهل. كريم سيترون حتى هي راه كتكون ساهله بسيطه. كاع الا وحلتو فيها 50 غرام ديال السكر سنيده، و50 غرام ديال البيض، 50 غرام عصير الحامض، في 4 ديال المكونات، و50 غرام ديال صفاره البيض.
يعني صفرت البيض مع سنيده، وبطبيعه الحال الحامض كندوبو حتى هو مع الزبده وكنخلطو مزيان، كتعطينا واحد الكريمه اللي زوينه. وديال الحامض كيكون حتى هو 100% حتى اللوغو ديالو كيجي زوين. بالنسبه للخمارات هنايا غادي نضيف واحد جوج خمارات وواحد جوج كيسان ديال الطحين. يعني هنايا تفاديت لكم حتى الغراماج ديال بالميزان، يعني حاولوا تخدموا غير بالكيسان عادي. صافي غادي نضيفوا الطحين هذا، غادي نخلطو مزيان مع ديك الخمارات صافي، وغادي نضيفو على داك الخليط. طريقه سهله ومفهومه. بالنسبه للناس اللي كيصيفطوا لي في الفيديوهات واش نتوما في كازا اولا مراكش، يعني لوكاليزاسيون على ما كنظن كتطلع في الرباط. يعني حنا كاينين في الرباط، راه ما كاينينش في كازا وما كاينينش في مراكش. يعني حنا كاينين في الرباط. يعني شحال من واحد، وانا كنخلي نيميرو التليفون في الفيديوهات، راه كنخليه اللي بغى يتواصل معايا مرحبا به. صافي هنا كيف كتشوفوا هنا الخليط مزيان غادي يتخلط، ومن بعد غادي نشدو المول ممكن تستعملوا اي مول تخدموا فيه سواء طويل او لا، هذا سميتو. ليسونسيال هو انه في الكيك هو كيجينا معلك. يعني راه ماشي بالضروري، ما بغيتوش انا يجيني منفوخ او لا مفرقع او لا، هذا بغيت يجيني كيك عادي وما مدقش. انا كيف كتشوفوا شحال من واحد ما كينجحش ليه الكيك، فران ديجا راه شاعلو على درجات 180 درجه، ولا فران عادي ديال الغاز فران يكون متوسط. كاين اللي كيدير الكيك في كيكه بارده، الفران بارد كيخليها هكاك صافي، من بعد عاد كيشد هذا وكيدخلو عادي، كيدخل الكيك عادي للفران وكيخليها تقريبا الا كان فران بارد تقريبا ساعه، الا كان ما باردش تقريبا فران متوسط على درجه 180 درجه تقريبا نص ساعه، فايته واحد شويه، فايته ب5 ديال الدقائق. المهم انا بالنسبه لهاد التوقيت اللي كنعطيكم، يعني حتى الكيك لا شدوها ما تحلوش عليها، خليها طيب على خاطرها العافيه، ما تكونش مجهده 200 او 220، راه ما يمكنش، راه غادي تحرق لكم، غادي تحمر ولكن غادي تحرق لكم من التحت. هنا شديت هذا المول هذا مزيان صافي، شديته ودهنته مزيان بالزيت، وغادي نضيف فيها واحد شويه ديال الطحين، ومن بعد عاد غادي نحط داك لاباغي ديالنا كلها وغادي ندخلوها طيب. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما ضفنا او طابنا الكيك، هانتوما كيف كتشوفوا السمك ديالو، يعني راه كيجي رقيق، راه ما كيجيناش غليظ بزاف. كيف قلت لكم هاد الكيك هذا راه ممكن تحلوه على الوسط، ديروا فيه اي كريم كانا الشوكولا، اي حاجه ممكن تضيفوها وسط منه، يعني كيجي شي حاجه اللي زوينه بزاف بزاف. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجب ديكم، ما تنساوش تدعمونا باللايك وبالبارطاج وبالصحه والراحه. وبالنسبه لهنا الطريقه ديال التزيين سهله، يعني راه انا حاولت اما شويه العسل لا كونفيتور ممكن ديروه، اصلا هو راه ما كيجيش حلو. كاس ديال السكر يعني راه كافي، وحتى الحلاوه كتكون يعني ناقصه شويه، الناس اللي ما فيهم السكر بطبيعه الحال ما كيبغوش الحلاوه. بالنسبه لهذا الكيك هذا راه كيجي خطير وزوين بزاف. صافي اللوز اللي بقى ليا هو اللي غادي نضيف من الفوق في الوجه ديالو كيف شفتوا في الاول. وطبيعه الحال الطريقه ديال التزيين عليكم الاختيار، اي حاجه ممكن ديروها، انا كنبغي ندير شي حاجه اللي سامبل ذوق، يعني هذه كيك عادي ديروا لكوتي الوليدات ديالكم بحكم انهم مدرسه
قربات. وبطبيعة الحال بحال هاد الأنواع ديال الكيك يعني تصايبهم تحطهم في كونجيلاتور كيجيو زوينين. كاين كيف كنقول لكم يعني بالنسبة للكيك كل ما حطيته في الكونجيلاتور كل ما كيجي زوين. ما كنبغيش أنا الكيك كيف يطيب كيف خصو يتكال كيكون دافي أولا سخون، من الأفضل خصو ياخد حقه شوية في يبرد مزيان. يعني تصايبوها في الصباح تخرجوها في الثلاجة حتى العشية أولا حتى الليل، عاد ممكن تاكلوها على حسب الوقت وعلى حسب نتوما فوقاش بغيتوها. نكمل الطريقة ديال التزيين بالنسبة للوز وصافي، والسكر كلاصي يعني راه ضفناه عادي في الجنب. كيف قلت لكم ما تنساوش تعمروها بلاك وبارطاج. كنقول لكم شكرا لكم بزاف. الناس اللي بغات تواصل معايا راه كنخلي لكم الرابط ديال النيميرو التليفون راه عندي في صندوق الوصف المناسبات ولا كلشي. ودخلوا الانستغرام راه كاين كلشي بالنسبة للمناسبات، راه مبارطاجي معكم كلشي. والرقم ديالي كنخليه لكم في الفيديو. كيف كنقول لكم يعني اي حاجه احتاجتوها مرحبا بكم. شكرا لكم بزاف على التعليق ديالكم الزوينه، وشكرا الناس اللي كتقول فينا كلمه زوينه كنقول لهم شكرا لكم بزاف بزاف وبالصحه والراحه. وما تنساوش تجربوا هذا الكيك، هذا ساهل راه اقتصادي، راه هادشي راه ما محمر ما ما دجاج مدغمر ما شوا ما حتى شي حاجه، يعني شي حاجه اللي ساهله وبسيطه. وجربوها بطبيعه الحال، جربوا الوليدات حتى هما الكوزينه يقادوا معكم هذا الكيك هذا، حتى هو راه ساهل وبسيط بسيط بسيط بزاف بزاف.